الكحة، اليوم حابة أحكي لكم عن الكحة لأنه هي من الأعراض الشائعة اللي نشوفها إحنا بعيادة طب الأطفال. هاحكي لكم عن أنواع الكحة ومتى لازم نشوف دكتور الأطفال. الكحة ممكن تكون جافة عادة بسبب التهاب فيروسي أو تهيج. الكحة ممكن تكون مصاحبة لبلغم بسبب التهاب بكتيري أو فيروسي، وهنا ضروري ننتبه للون البلغم. ممكن تكون كروبي كاف أو تشبه نباح الكلب، وتكون الكحة صوتها عالي سبب ضيق في التنفس وضايق الطفل خلال النوم، وتكون بسبب التهاب فيروسي. الكحة ممكن تكون بسبب تهيج أو حساسية في الصدر وتكون مصاحبة لصوت صفير. متى لازم نشوف دكتور الأطفال؟ نشوفه لما تكون الكحة سبب الضيق في التنفس أو سرعة في التنفس، لما الطفل يكون تعبان وعنده خمول، لما يكون عنده ارتفاع عالي بدرجات الحرارة مع مصاحبة بتعب وإرهاق، لما تكون الكحة مصاحبة لصفير ويكون الطفل عنده ضيق في التنفس أو سرعة في التنفس. هاي العلامات ضروري إحنا ننتبه لها.